نقول ولا ما نقولش، الناس من الناس والناس اجناس، ناس ساكنة في الفيلات وناس ساكنة برا، ناس ترقد على الحرير وناس تتوسد الحجرة، ناس عايشه في العز وناس عايشه في الحقره، ناس فرحانة وناس كواتهم القهره، ناس تحطهم على الجرح يبرى وناس تبغي تضربهم للراس بحجره. يروح زمان ويجي زمان، الجيب معمر والراس فرغان، لسان معسل والقلب قطران، الدب يولي عود والراي للنسوان والحكم لليهود، يولي الخير ياسر ومول المال واصل ومول العلم حاصل، تجي الذرية كل ما تدفع في الدنيا ما تنفع، يعلى البنيان وتكثر الافتان ويقل الايمان، تقل النصايح وتكثر الفضايح واللي جاي يكثر من اللي رايح، تكثر النسا وتغلى اللبسه والقلوب على بعضها تقسى، يولوا رجال كل نخل ونسا كل نحل، في اخر الزمان يقل لحية ويكثر الرياء، الخير مشتت والراي مفركت والحي يغير من الميت. الله يهدينا.